بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا صانع كل مصنوع ويا جابر كل كثير ويا حاضر كل خائف ويا مونس كل فقير ويا خالق كل مخلوق ويا فاتح كل مفتوح ويا حافظ كل محفوظ ويا غالب كل مغلوب ويا مالك كل مملوك ويا شاهد كل مشهود اجعل من أمري فرجا ومخرجا اقذف في قلبي ألا أرجو أحدا سواك يا أرحم الراحمين اللهم يا دائم الأبد المحصي بلا عدد المقوي النفوس بلا مدد المولى بلا ولد العزيز السيد الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم احفظنا من جميع البلاء والقضاء ما أهلك من شر الأعداء وهيج الحمراء من شر ما خلق بين الأرض والسماء بحق خاتم سليمان بن داود عليهما السلام وبحق يا تمخيثا يا شمخيثا يا موشطيثا يا كهيج يا كهكهيج يا رباه يا سيداه يا مولاه يا غاية رغبتا يا الله يا الله يا الله يا غياث المستغيثين يا أمان الخائفين يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات استجب دعائي بحق آدم صفي الله وبحق نوح نبي الله وبحق إبراهيم خليل الله وبحق موسى كليم الله وبحق عيسى روح الله وبحق محمد رسول الله وبحق إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين وبحق جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وبحق حملة العرش والكرسي والكروبيين والروحانيين والملائكة والمقربين وبحق السبرة البررة والكرام الكاتبين وبحق توراة موسى وإنجيل عيسى وزبور داود وفرقان محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحابه وسلم برحمتك يا